وجيت اختي البلاصة ديال المعنات وديال la vaisselle وديال les services de table. دائما عند اكسيون كيف ما كتشوفوا معايا هنا عندهم الجديد اللي كيحمر الوجه واللي كلكم غيعجبكم وغتحماقوا عليه. كيف ما كتشوفوا معايا هنا، شوفوا لي البنات هاد le service هذا راه فيه كلشي، راه complet، فيه من le petit bol كيف ما كتشوفوا هنا حتى les sous-assiettes كيف ما كتشوفوا معايا هنايا، واللوينات غزالين. اللوينات راه شي حاجة رائعة كيف ما كتشوفوا هنا. كاين le blanc، كاين هاد le vert هذا، كاين هذاك le crème كابوتشينو. هذاك اللوين كيعجبني بزاف، كيجي غزال وكيجي classe في الحطه. كيف ما كتشوفوا les assiettes اولا les bols، كلشي عندهم داك يعني داك le côté doré من على les الجنيبات هكا. كيف ما كتشوفوا هنا كيجيو زوينين وزوينين بزاف. انا عجبني بزاف هاد le service. بالنسبة للاثمنه هانتوما كتشوفوا راه c'est abordable، يعني غير اللي ما بغاتش تبدل. وشوفوا هادو حتى هما البنات شحال زوينين. شوفوا انا ولاو كيعجبوني اللوينات صراحه، و le style حتى هو كيف ما كتشوفوا البنات. هاد les bols تاني كيفاش دايرين، le style ديالهم خطير غزال. هانتوما البنات الا بغيتو ديروا un mix يعني ما بين هادو اللي وريتكم في الاول وهادو راه vous pouvez، يعني راه جربوا شوفوا وحكموا على عينيكم. ها هما les assiettes ديالهم كيف كيجيو. وهادو البنات كيف ما كتشوفوا هادو راه ديال les fêtes، يعني راه باينين. هادو دزت من حداهم قلت ضروري نوريهم لكم. كيف ما كتشوفوا كاينين les mugs ومعاهم هاد les petites assiettes هادو، غير هادو la touche ديال doré باينة بزاف، يعني الاخرين كان شوية، mais هادو باينة هذيك la touche بزاف، يعني pour la saison ديال les fêtes. المهم le blanc كيف ما كتشوفوا راه مشى le blanc، خداوه الناس، بقى غير le noir. moi je trouve le noir حتى هو راه يعني كيجي زوين حتى هو. voilà كيف ما كتشوفوا معاهم هاد les assiettes بحال هكا كيجيو غارقين شوية. voilà البنات انا نوريكم هانتوما هاد l'assiette الثاني حتى هي. voilà و les bols ديالهم صغيورين.